السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ هانيين بخير وعلى خير، الله يحفظكم. اسمحوا لي الا كنتعطل عليكم شوية. اليوم غنديروا واحد الاغنية ديال ناديانا، واللي هي صراحة من الطلب ديال واحد المتتبع معنا في القناة. نسيت على سميتو، وحق الله العظيم ما نسيت، يسمح لي. كنجي نبغي ندير شي فيديو كنلقى الحومه نايضه بالضجيج، تنقول خليتها الغدا اليوم، خليتها الغدا. المهم قبلوا على خوكم وصافي، الله يحفظكم. نبداو بهاد سميتو هاد ال morceau هذا ان شاء الله نخدموه، وإلا لحقنا نديرو ال morceau الثاني، ما لحقناش راه غادي نديرو هذا ونخلي ال morceau الثاني لفيديو اخر. ويا البصر شايفة، ويا القلوب عارفة، ويا الجبال واقفة، ويا الرياح عاصفة، وهذا جيلكم جيل جديد، وما في عبد ولا سيد، وروحي قلت حالفة، وما تقطع موالفة، ويا البصر شايفة، ويا القلوب العارفة. وانا والحيط بكي وناديانا، وانا وفين ماليك ناديانا، وانا اللي كانوا فيك ناديانا، والحيط بكي وناديانا. وانا اللي بدا المسيرة وناديانا، وانا منشور القبلة وناديانا. المهم راه كيمشي كامل فهاد المقام هذا، ما بغيتش نطولو بزاف، كيمشي كامل هنايا. نتعرفوا بالزربه، نتعرفوا على les notes اللي كيتلعب فيهم وعلى les accords. عندنا تيتلعب في الري، الا مشينا بالتتابع عندنا ري دو سي لا سول والري والمي، هذا هو المقام ديالو. المهم غنبداو بالسول خاوي، سول لا سي، وكنضرب الري وكنجاوب بمي سول ولا. غنشوفوه هي هادي الثانية، سول خاوي خاوي، هادي لا، هادي سول خاوي، يعني نفس اللعب، ولكن وحده كيكون فيها لا عامرة ووحده كتكون فيها سول خاوية، وكنمشي معاه في الغناء. ويا البصر شايفه، ويا القلوب عارفه. هنا ملي كنكمل هاد الكلام في هاد ال morceau هادي كنكمل الكلام كامل، صافي كيتقلب ال rythme ديالي. هاد ال rythme هذا هو هذا كنضربو. كنلعبو بيدي هنايا، ملي كنلعبو بيدي هنايا كيعطيني هاد هذا، كنقيس هذا، كنقيس. المي فوقاني، المي والصول صافي هما اللي كاينين. صول هنا كننتقل direct للدو، كنبقى في الصول كنمشي للدو، ري دو ري، كضرب غير واحد جوج ضريبات بحال ما هكا ولا ثلاثة ولا شوية، وكتنتقل لا. هنا كيولي اللعب عاوتاني داير. هنا كنمشي دو والري واللا، وتنعاود نرجع دو ري لا، وال morceau الثاني كندير دو ري لا، وكندير ري، وعاد ترجع عاوتاني دو ري لا ري دو ري لا ري دو ري لا ري دو، باش كيدور. هاد الدورة وحده راه كتجي غير شوية، غير خفيفة، واحد جوج ضريبات ولا ثلاثة وشوية كتعاود تلعب هاد اللي فيها لا والري. بارك عليا. والثانية ندير لها ملي كنسالي في اللا كنمشي للري، وعاد كنرجع للاولى اللي كنت فيها، وكان هادي باش كنسالي في اللا كنمشي عاوتاني للري الوسطانيه، وكنمشي نرجع عاوتاني لهادو. وكنمشيها بالزربه. والثانية فاش كنبدا نغني كنطلق الصول وكنمشي للفا dièse، هي اللي كتبدا فيها. كنبدا الغنى في الصول وتركز على الفا dièse، هي هادي الفا dièse هي اللي قريبه للحصول. وانا والحي تبكي، وانا والحي تبكي، وانا والحي تبكي، وانا ديانا، وكندير واحد الجواب من السي للا، وانا والحي تبكي وانا ديانا، وكنمشي للضو، وانا وفين مواليك انا ديانا، voilà دو دو سي لا دو دو سي لا، وانا وفين مواليك انا ديانا، وانا اللي كانوا فيك انا ديانا، والحي تبكي وانا ديانا. كنبقى غادي بها بحال ما هكايا، وانا لبدا المسيرة، وانا منشور القبيلة، وكلها غادا في هاد اللعبة هذا. منين كنسالي هادو كاين الجواب هو ديال هذيك اللي كتمشي. هاد الجواب هذا ها نتوما شفتو دابا كيفاش كيتلعب، ولكن خصني ندققو مزيان حتى الفيديو الجاي، لان الفيديو غيطوال علينا بزاف. الفيديو الجاي ان شاء الله غنكملو هاد خيمات البارح، غنكملوها ان شاء الله. وما بغيتش نطول عليكم بزاف الفيديو. تحياتي لكم والله يحفظكم، وما تنساوش خوكم، وشكرا.